مشاهدينا النهارده هنتكلم معاكم عن موضوع مهم جدا ويعتبر من ابرز واهم علامات الحضاره المصريه القديمه. هنتكلم معاكم عن التحنيط لدى المصري القديم. هنتكلم عن التحنيط في جزئين، لان التحنيط مرتبط بالتوابيت وشكلها وانواعها والطريقه الفنيه اللي كانت موجوده فيها. الجزء الاول هنتكلم النهارده عن التحنيط، والاسبوع الجاي ان شاء الله هنتكلم عن التوابيت لدى المصري القديم. قبل ما نتكلم عن التحنيط، يمكن من الملاحظ او اللي متابع للحضاره المصريه القديمه هيلاقي ان في كم كبير جدا، سواء اذا كان داخل المتحف المصري او بشكل عام في الاثار المصريه القديمه، في كم كبير جدا من الجثث المحنطه اللي موجوده، طبعا سواء اذا كان للملوك، للملكات، للنبلاء، لبعض الافراد المعروفين في البلاط الملكي، وهيلاقوا كميه كبيره جدا من التوابيت اللي موجوده. ايه سر التحنيط وايه الاهتمام الكبير بفكره تحنيط جثه الميت والحفاظ عليها ان هي تكون باحسن شكل ممكن؟ في الحقيقه الموضوع ده متصل اتصال اساسي بالعقيده الدينيه لدى المصري القديم. العقيده الدينيه لدى المصري القديم كانت الفكره المسيطره عليه في الاساس هي فكره البعث او العوده الى الحياه ما بعد الموت، وهي الحياه اللي بيقولوا عليها الحياه الخالده او الحياه الابديه. فكان كل تفكير المصري القديم وكل فن وكل علم وكله منصب لأن هو يوفر لنفسه أحسن حياة أبدية في العالم الآخر. عشان كده المتابع للحضارة المصرية القديمة هيلاقي إن كل الآثار الضخمة، سواء إذا كانت آثار معمارية، منحوتات، مجوهرات، مشغولات، كل ده كل الآثار المصرية القديمة موجودة هي آثار للآخرة. بنلاقي المعابد المبنية للآلهة، بنلاقي المقابر العظيمة الغريبة الخالدة زي مثلا أهرامات الجيزة، بنلاقي كم كبير جدا من الحلي اللي كانت من الحلي الجنائزية. كل ده محدش لقى مثلا قصر للفرعون الفلاني ولا المزرعة اللي باقية مكان واحد من أعظم الفراعنة، لا، اللي موجود كله آثار بتعبر أو معمولة للحياة الأخرى. وده إن عبر عن شيء فبيعبر عن مدى تمسك المصري القديم بفكرة الحياة الأخرى، فكرة البعث، وهو ده المنبع الأساسي لكل فنون ومعمار وعلم المصري القديم في الحضارة المصرية القديمة. طبعا التحنيط كان له بداية في العصور المصرية القديمة، لكن لما نيجي نفكر فيما قبل التحنيط، يا ترى كانوا بيدفنوا الأموات إزاي؟ طبعا الدفنة في كل الحضارات القديمة بصفة عامة كانت فيها عصور مبكرة كانت بتبقى الدفنة فيها تقليدية وبسيطة، وكتير من العلماء الباحثين في علم الآثار أو علوم الآثار بصفة عامة كانوا بيقولوا إن في الحضارات القديمة أو بتقاس تطور الحضارات القديمة بتطور شكل المقبرة. يعني المقبرة في الحضارات اللي بيلاقوا فيها لحد فترات متأخرة إن المقابر شكلها بدائية وبسيطة ودفن الجثمان بشكل بسيط وبدائي، ده بيعبر عن إن الحضارة نفسها بسيطة. وكل ما شكل الدفنة وشكل الجثمان والتعامل مع التابوت زاد وتطور، ده بيدل على تطور الحضارة. علشان كده احنا بنقول ان في البدايات خالص، بالرغم كل الشكل الفني الشديد جدا والكبير جدا واللي فيه زخم كبير جدا موجود في دفنة المصري القديم، الا ان هو ابتدى بداية بسيطة جدا في العصور نقول القديمة او اللي بيقولوا عليها العصور الحجرية لدى المصري القديم. كانت الدفنة بسيطة، كان الجثمان ما بيتمش طبعا تحنيطه، كان حفرة القبر بتبقى يا اما مستديرة يا اما بيضاوية. معظم الحضارات القديمة كانت بتدفن الجثمان في شكل نقول زي شكل الجنين، كانوا بيعتبروا كأن الأرض هي الرحم الثاني أو الأم الثانية للجثمان، فكانوا بيدفنوه في وضعية الجنين. الميز الأرض المصرية إن طبيعة صحراء عندنا جافة وشديدة الحرارة والرمال ساخنة، فتم اكتشاف العديد من الجسامين المصرية القديمة في العصور القديمة قوي مش محنطة، ولكنها في حالة نقول في حالة يعني سليمة وحالة جيدة، لأن الحرارة والجفاف قدروا إن هم يحافظوا عليها من الفساد.
وفي البدايه برضو كان الجثمان المصري اللي مش محنط كان ممكن يتلف في نوع من انواع جلود الماعز او نوع من انواع الحصير البسيط اللي ممكن ان هو يعني يدفن يعني بيه على طول، ما كانش بيبقى فيه تابوت، لحد ما ابتدى تطور نوعا ما وظهر التابوت لاول مره، وهو كان على شكل سله زي ما احنا شايفين. كانت سله مجدوله، مجدوله طبعا من الالياف اللي كانت موجوده في مصر، سواء اذا كان من الخوص، من البردي، من النخيل، يعني كانوا بيستخدموا المواد الموجوده في البيئه بشكل اساسي. وابتدى يتم انتاج او تشكيل اول مقبره للمصري القديم، وكانت بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وجواها الجثمان. طبعا هو بسيط، ملفوف هو كمان برضو بنوع من انواع الكتان اللي هو كان اساسي في ان هو يلف كل الجسامين المصريه القديمه من اقدم العصور ولحد اخر حاجه تم اكتشافها من جسامين الحضاره المصريه القديمه. نتحدث اليوم عن التحنيط عند الفراعنة. نحن نعلم أن عملية التحنيط هي تعتبر إلى الآن في الحقيقة من الأسرار التي لا ندريها عن الفراعنة حتى الآن، رغم المحاولات الكثيرة التي حدثت على مستوى العالم كله وليس مصر، إلا أننا لا نعلم عن هذه العملية أو لا نستطيع إجرائها حتى الآن. عملية التحنيط هي عملية جراحية كانت تطرأ على الجسد عقب الوفاة مباشرة للحفاظ على الجسد في الحياة الأخرى. نعلم جميعا أن الفراعنة كانوا يعتقدون في الحياة بعد الموت، وكان كل واحد إذا توفى كان يوضع معه جميع الأثاثات التي كان يستخدمها في الحياة الدنيا من مأكل ومشرب وأثاث وملابس وما إلى ذلك. كل ما يلزمه في حياته الدنيا كانت توضع معه في الحياة الأخرى، لأنهم كانوا يعتقدون اعتقاد كلي وجزئي في الحياة بعد الموت. كان عندهم الإنسان عندما يتوفى سوف يستيقظ بعد فترة قصيرة في الحياة الآخرة، حياة كانوا لا يعلمونها، أي نعم، ولكنهم كانوا يعتقدون أنها حياة يستطيع من خلالها المتوفى أن يمارس حياته كما كان يمارسها في الحياة الدنيا. ولولا اعتقاد المصري القديم في الحقيقة في العالم الآخر ما كنا وجدنا هذا الكم الكبير من الآثار. فمعظم الآثار كما نعلم أنها وضعت للمتوفى في الحياة الأخرى. معظم الآثار التي بين يدينا إذا كانت في المتحف المصري أو في كل مكان أو في جميع المتاحف ما هي إلا أثاثات كانت توضع للمتوفين في الحياة الأخرى وتماثيل وما إلى ذلك، كي تذكرهم بحياتهم الدنيا وكي تنفعهم في الحياة الأخرى. فاعتقاد المصري القديم في الحياة الأخرى هو ما جعل حرصا على هذه الحياة وما جعلهم يحرصون على الحياة. من ضمن حرصهم على الحياة هو كان لازم له أن يحفظ جسده في الحياة الأخرى. إننا كما نعلم أن الفرعون أو أن المصري القديم كان عندما يستيقظ كان من الضروري له أن يجد جسمه كان صحيحا في الحياة الدنيا. وأيضا الذي دفع المصريين القدماء إلى الاعتقاد في البعث أيضا والاعتقاد في الحياة الأخرى أيضا، يعني ما الذي جعل المصري القديم أن يعتقد في الحياة الأخرى؟ هو أنه رأى كل مظاهر الطبيعة من حوله تموت ثم تولد مرة أخرى. يعني مثلا الشمس تشرق كل يوم من المشرق وتموت في المغرب، والبذرة مثلا يزرعها إلى أن تصبح شجرة فيحصدها ويزرعها بذرة في العام القادم. نهر النيل يفيض ثم ينحصر ثم يجف ثم يولد مرة أخرى في الحياة الأخرى. وإنه رأى نفسه أنه مظهر من مظاهر الطبيعة، فإنه لازم أنه عندما يموت الإنسان يستيقظ مرة أخرى.
معاكم دلوقتي في المنطقه اللي بتحتوي كل اثار توت عنخ امون. وزي ما قلنا لكم قبل كده ان المكان هنا مميز جدا لان هو بيعتبر المقبره الوحيده اللي تم اكتشافها بالكامل لواحد من الفراعنه، بتحتوي على جميع انواع المجوهرات اللي تم اكتشافها. هنا في المكان اللي احنا موجودين فيه دلوقتي هو شكل كامل ومتكامل لطريقه دفن الفراعنه الملوك في هذا المكان. بنشوف من البدايه بنشوف تمثال لانوبيس اللي المفروض ان هو زي ما قلنا لكم ان هو بيمثل اله التحنيط لدى المصري القديم. وبعدين بنلاقي في الفاترينا بعد كده الثانيه الاربع اواني كانوبيه اللي بيدفن فيهم امعاء المتوفي، وبعدين شكل مثالي ومختلف لدفن المتوفي لانه فرعون. فبنلاقي سلسله طويله لحد اخر الكوريدور من التوابيت. يعني جثمان الملك توت عنخ امون كان موجود بشمال للمجوهرات، محطوط في تابوت مرتدي القناع الملكي الذهبي، مدفون التابوت داخل تابوت داخل تابوت داخل تابوت لحد اخر تابوت. شايفين مع بعض مجموعه من التوابيت لحد المقصوره الضخمه اللي موجوده في اخر الكوريدور، وهي اللي كانت بتحتوي على كل هذه التوابيت. طبعا شكل يعني مفرط في التعبير عن القوه والثراء والغنى لدى الفرعون المصري القديم، بالرغم ان احنا بنؤكد ان توت عنخ امون ما كانش واحد من اهم واقوى الفراعنه المصريه القديمه. هو كان من الفراعنه اللي يعتبر ان هم ما كانش ليهم تاريخ طويل، ما كانش ليهم بصمات، ومات في سن مبكره جدا ما لحقش يحكم كتير. يمكن دايما بنفكر من خلال برنامجنا بنقول امال الواحد لو كان شاف المقبره الكامله لواحد مثلا زي رمسيس كان بقى شكل المقبره عامله ازاي وبتحتوي على ايه؟ خلال المتحف المصري والمجموعه اللي تم اكتشافها بالكامل لتوت عنخ امون. احنا شايفين مع بعض دلوقتي يعني جزء اثري مهم جدا هنلاقيه متكرر في معظم المقابر او المدافن، خصوصا لدى الملوك والامراء والنبلاء. الاربع حاويات دول بيسموها الاربعه الكانوبيه. دول المفروض ان هو بعد عمليه التحنيط اللي احنا هنعرفها مع بعض يعني بشكل شبه تفصيلي طبعا النهارده، الاحشاء بتفرغ من داخل جسم المتوفي، فبيتم تخزينها في الاربعه دول، في الاربع حاويات دول، علشان نفس الفكره تاني، عوده الروح وعوده الجسد مره تانيه في الحياه الاخرى في البعث. الجسد يبقى مفرغ متحنط متفرغ محشي قش فيه املاح معينه، فلما يصحى الجثمان يعرف ان هو يلاقي احشائه الداخليه الهامه طبعا زي القلب والعقل والحاجات دي كلها لازم تكون موجوده عشان يعرف ياخدها يستردها تاني ويعرف ان هو يبتدي رحلته رحله الحساب. الاربعه دول بيبقوا موجودين داخل الصندوق ده طبعا واحد من الصناديق اللي كانت موجوده في احدى المقابر الملكيه. وزي ما احنا شايفين ان مهم قوي ان يبقى في الصندوق ده بشكل خاص اللي فيه الاربع حاويات الكانوبيه دول. احنا شايفين مع بعض تمثال مصغر لانوبيس. انوبيس هو اله التحنيط لدى المصري القديم، وهو عباره عن ابن آوى. ده كان مشهور قوي في الصحراء المصريه القديمه، وهو ده اللي كان رمز مقدس للتحنيط. والبعض كان بيقول ان هو اختار المصري القديم اختار ابن آوى بالتحديد علشان يتفادى شره. زي ما احنا قلنا قبل كده في حلقه للالهه ان بعض الالهه كانت مقدسه علشان هي معطاءه، وبعض الحاجات اللي عملوها مقدسه علشان يتفادوا شرها. انوبيس كان من ضمن الالهه اللي بيتفادوا شرها لان هو كان موجود بشكل كبير جدا في الصحراء، وكان ممكن هو اللي ينقب او ينبش الارض عن الجسامين اللي مدفونه فيقطعها ويبوظها. وبالتالي لو الجسد في العقيده المصريه القديمه لو الجسد باظ او حصل فيه اي مشكله ما بيقدرش ان هو يحصل له عمليه البعث، وما بيقدرش ان هو يرجع للحياه مره اخرى. فكان تفكير المصري القديم ان هو لو عمل تقديس لهذا الحيوان وخلاه هو الرمز المقدس لعمليه التحنيط، ان هو بيتفادى شر هذا الحيوان علشان يحافظ على جثمان الميت اللي مدفون تحت الارض.